نولوا للمروك والمروكيين ومهلكة المهاليك. عزيز أخنوش، أكبر ممارس للإرهاب الاجتماعي ضد المروكيين في الداخل هو من أغنى أغنياء هذا البلد أصلا، الذي قام بتعيينه رئيس حكومة وتزوير الانتخابات من أجله وحسم الانتخابات هم العائلات الغنية في المروك، لمثل هم أيضا طبقة حاكمة داخل المروك. فيجي فؤاد علي الهمة وهو أكبر مستشارين للملك، وجاب عزيز أخنوش وقال له راح تمثل الملك في المناقشة العامة للدورة 80 للجمعية العامة للأمم المتحدة. ما نقدروش نرسلوا الولي العهد الحسن الثالث لابن غير الشرعي تخاف يقتلوه، وما نقدروش نرسلوا مولانا رشيد. هذا رشيد احنا نديرينه غير للزردات والمناسبات والماكلة والتعزية وكاع. وما نقدروش نرسلوا ناصر بوريطة لأنه مجرد وزير خارجية، مع أن الجزائر رسلت سي أحمد عطاف. وبما أن هؤلاء الأغنياء دائما يعشقون أمريكا، فقرر هو يروح أمريكان يدير دورة على راسه تماك ويشوف أموره ويشوف شركاته ويحضر هذا الاجتماع. فخلال هذه المناقشة العامة للدورة 80 واش يصرح السي أخنوش؟ لاحظوا معايا الزطيلات والزطلة لما تكون حاضرة ويكون متعاطيها عزيز أخنوش. قال لك دعا وزير الوزراء المغربي إلى تعزيز العمل متعدد الأطراف الذي يلتزم بمبدأ المساواة في السيادة بين الدول واحترام وحدتها الترابية. جيبينك في جمعية عامة تتكلم على فلسطين، تتكلم على وحدة ترابية متعددة الأطراف، تعزيز العمل، وش دخل هذه في هذه؟ يعني كي تشوف انت هذه الهضرة، غير ما رانيش باغي نحط لكم الفيديو نتاع التصريح نتاعها، ممكن الاخوة المتابعين والمشاهدين شافوا التصريح تاع عزيز أخنوش، ما قدرش يقول يعني 3 كلمات مع بعضها البعض، لأن عزيز أخنوش ما يفهمش حتى في العربية، ما يفهمش حتى في الفرنسية، ما على باليش كي دار ولا رئيس الحكومة. وشدد أن المسؤولية الجماعية لدول العالم تحتم عليها التضامن لإيجاد حلول شاملة وعادلة ودامجة للتحديات والمشاكل. ايش راه يقول هذا؟ فهذه الكلمة بالضبط بما أنها منبع الزطيلات والزطلة، واش داروا الناس اللي كانوا حاضرين في القاعة؟ الناس اللي كانت حاطة تاع الترجمة ما فهماش واش راه بيقول عزيز أخنوش، واش راه بيوصل هذا نتاع المروك. الجمعية العامة عندها موضوع، هو خرج على الموضوع، ويا ريت غير خرج على الموضوع، دخل كاع في حاجة جديدة في يعني عدة طرق. يعني بالضبط انت واش باغي تقول؟ فهذه الكلمة ما خربتش غير في الناس الحاضرين، خربت حتى في وزيرة اللي اسمها أمال الفلاح السغرونشي، وزيرة الانتقال الرقمي. لما طلع عزيز أخنوش بدات مركزة معاه شوية، لما بدا هو يجبد في هذه الزطيلات وبدا يروح هاك يدير هاك، نحست هي صورة أمامكم، نحست لما طلع رئيس الحكومة نتاعها يهدر. يعني قبل عزيز أخنوش قاع العالم بأكمل يهدر، هي ركزت سمعت الترجمة وتفهم يعني ممكن فرنسي ولا إنجليزية، سمعت قاع الدنيا وركزت لأن الحدث مهم، جمعية العامة للأمم المتحدة 80 دورة 80، فلا بد من التركيز فيها. لكن لما طلع ولد بلادها عزيز أخنوش رئيس حكومة الزريبة رقدها جبلها النعاس، نحست صحيح. علاش؟ لأن هذا الإنسان ما راش فاهم روحه. يعني ممكن هادو اللي تاع الزريبة هادو المسؤولين كبار ما يهودوش لدرجة أنهم يكتبوا الخطابات وحدهم باش يفهموا واش راهم يكتبوا. هو لا، هو يعطي للناس اللي كتبت وما يراجع ما والو. كتبت لي انت اوكي ماشي مشكل، راجعتها انت اوكي نبدا نهضر. هاك جبت النعاس للوزيرة نتاعك، وراك يعني بهذا الرقدة هذه يعني شوهت الصورة نتاع الزريبة مشوهة وزادت يعني شوهتها. المقطع المصور انتشر على نطاق واسع وأثار موجة سخرية ونقاش على مواقع التواصل. الآراء انقسمت بين من اعتبر النوم طبيعيا بسبب طول الجلسات وفارق التوقيت، ومن اعتبره تصرفا غير لائق في حدث دبلوماسي دولي رفيع. المفارقة أن الخطاب تضمن فقرة عن المغرب الرقمي 2030 وهي الخطة التي تشرف عليها الوزيرة النائمة.
معناتها أن عزيز أخنوش بغا يهدر عليها ويهدر على خطة المغرب الرقمي 2030، لكن الوزيرة كانت نايمة، ما يقدر يناديها هو من الخطاب نتاعها. فالمفروض أنه لما يتكلم على المغرب الرقمي، الناس نتاع الإعلام اللي كانوا يصوروا في الجلسة نتاع الأمم المتحدة يعرفوا كل شخص راه مدعو تم. معناتها لما يتكلم على المغرب الرقمي هما دوروا الكاميرا، لما دوروا الكاميرا لقاوها راكدة، دوروا الكاميرا عند الوزيرة الرقم الأمور الرقمية عندها، فكانت راكدة. فهذه هي المروك راكدة، مروك راكدة، الملك راكد، القصر الملكي راكد، قاع الدنيا راكدين. فكان اللي خرج وقال لك لا النوم طبيعي بسبب طول الجلسات وفارق التوقيت. لا، اللي يبغي يرقد، اللي يبغي يرقد بالضبط، مشي حتى يجي عزيز أخنوش ويطلع رئيس حكومة تاع بلاده ويتكلم على موضوع سموه المغرب الرقمي نتاعك نتاع 2030 اللي راكي تحوسي زعما تسبقي للمستقبل وتهودي للماضي. فالمفروض انه لازم واحد يبقى صاحي. لما يطلع رئيس وقت اخر يدار قلت الله يسهل، قال باللي هذا فلان او لا فلان رقدوا في يعني في تصريحات مثلا الرئيس الامريكي ولا رئيس الكيان الصهيوني باللي ما داوهاش فيه. بصح رئيس حكومة تاع بلادك وترقدي، معناتها كاينة حاجة سموها التخبط العشوائي داخل هذه الحكومة يا جماعة. أنا هذه الحاجة اللي نعرفها صحيح، لأن من الزاوية الدبلوماسية أنه في مثل هذه المناسبات يضر بالصورة الرمزية للوفد، خاصة أن الكاميرات تترصد لكل حركة. الكاميرات نتاع هذه المنظمات الدولية مثل الأمم المتحدة، المجلس الأمن، ويعني الاجتماعات الدولية، دائما الكاميرات يركزوا في المسؤولين، يعني في الحضور، في الكاريزما، في الشخصية، في التصريح، ويسجلوا مثل الرئيس الكولومبي اللي صرح بتصريحات أن على جيش على أمم متحدة أنها تدير جيش لتحرير فلسطين. كل هذه التصريحات مهمة جدا. فأنك أنت جيت تتكلم على المغرب الرقمي وهذه الخطة تشرف عليها الوزيرة أمال فلاح وترقد كيما هاك، فهذه كارثة عظمى، كارثة عظمى خصكم تفهموها. من الزاوية السياسية الحادثة تكشف أن البروتوكول لا يتسامح مع أبسط الأخطاء لأنها تتحول فورا إلى مادة إعلامية ساخرة. وهذه بالك احنا رانا نهضروا عليها بهذه الطريقة، ممكن هذه الطريقة نتاعنا طريقة محترمة جدا. لو كان تشوف الإعلام واش راه داير على هذه الصورة وعلى هذا النوم، كارثة عظمى. النوم هنا أصبح أقوى من المضمون الخطاب، فالصورة أحيانا تطغى على الكلمات. خلاص هذه الكلمة هي التي تعبر ماذا يحدث داخل المروك، وماذا يوجد داخل حكومة أخنوش، وماذا يوجد داخل هذه الزريبة. الناس راكدة، شوف الناس راكدة من مجيت المروك. شوف الناس تاع الجزائر، السيد أحمد عطاف، عمار بن جامع، والسفير الجزائري في أمريكا. شوف قوة الحضور، قوة الحضور الجزائري. ناس مريحة مع بعض واقفة تمثل في الجزائر، شركات